ديال تابع لمصحه غاندي اللي معروفة في الدار البيضاء. مصحه غاندي عندها 45 عام في الدار البيضاء، عندها اختصاصات كثيرة، منها الولادة ومنها جراحات السمنة وداك الشيء. هذا قسم جديد ديال فيه التجميل، فيه le bien-être، c'est-à-dire que تابع. اليوم زرناه ولقينا فيه واحد كمية كبيرة ديال الالات، وماشي غير الالات اللي كاينين، كاين حتى الطاقم الطبي اللي عنده واحد التجربة كبيره، اللي كيعتمد على 20 ديال الاطباء اللي كيجيو من المحلات ديالهم، كيجيو كيديروا خدمتهم هنايا، لا بالنسبة لللازير ولا بالنسبة للحقن ديال النضارة ولا حقن ديال الفيلر ولا هاد اللازير ديال النساء، ديال الطب التجميلي الحميمي. وفيه حاجة جديدة هما les vitamines، حقن ديال الفيتامينات، وفيه cabine ديال الاكسجين، c'est واحد الكابسول كيدخل فيها la personne باش كدير الاكسجين تحت الضغط وكتعطي واحد الحيويه، واحد الانتعاش بالنسبة للجسم. لان دابا كاين بزاف ديال الانواع ديال الليزر، والليزر داخل في النطاق ديال الطب التجميلي، شي حاجة اللي مفروغ منها، لازم منها. donc كاين ديال ازالة الشعر، وكاين ديال التشبيب ديال الوجه، وكاين ديال الندوب ديال l'acné، ديال الحب الشباب، وكاين ديال التجاعيد. donc كاين بزاف ديال الالات، ولكن ديك الالات اللي كاينين دابا كاين واحد التقدم كبير مع هاد شركة الما، هما النوع ديال الالات اللي كاينين هنايا كاملين. donc ال plateforme كلها الما، لانها متناسقه وكتجاوب على جميع الطلبات بالنسبة للليزر. داكشي علاش حتى الاطباء اللي ما عندهمش ليزر كيجيو يديروا هنايا، لا بالنسبة les taches ديال التصبغات ديال الوجه ولا بالنسبة للتجاعيد اللي قلت لك ولا الكلف. donc كاين الات مختصين. donc كيف قلت لك الروبو، هاد الالات intelligentes، عندهم واحد l'intelligence اللي كيخليهم فيهم واحد les programmes، وهذاك ال programme كتختار، كتدخل les données ديال كل واحد، وهي الاله اللي كتعطيك الانواع ديال الاشعة اللي تعطيك ديال الليزر. لان ماشي غير الليزر خصو واحد، كاين بزاف ديال الليزرات اللي كل واحد اش كيصلح. donc ملي كيكونوا متناسقين بثلاثة وكيديروا واحد المفعول في العمق وفي السطح، كيكونوا عندهم واحد الفعالية. Une synchronisation entre les trois appareils en même temps. D'accord. بالنسبة les tatouages وداك الشيء، ممكن الازالة ديالهم هنا عندكم في المركز هذا؟ هذه الاله ديال ال pico laser، هذا يمكن اول pico laser في المغرب، لان السرعة ديالو قويه، وملي كيتيري كيمشي في العمق من غير ما كيأثر على السطح. la surface. ديال كيمشي directement لهذاك اللون، هذاك ال pigment اللي كاين تحت من الجلد، كما كان اللون ديالو، لان معروفين الازرق والكحل كيمشيو بسهولة والالوان كيمشيو بصعوبه. Donc هذا كيداوي، كيعالج جميع الالوان. في حصة ولا جوج ولا ثلاثة ديال الحصص، normalement كيعطي واحد الفعالية كثيرة كبيره.